الحمد لله اللي قدرنا نفرحوا الشعب اللي كان خاصاته فرحه كيما هذه مع les moments اللي جازوا فيهم. الشعب تاعنا يستاهل كلش، يستاهل غير الحاجة المليحه. ان شاء الله بلادنا تبقى دائما مليحة، ماشي غير في ال sport، في كاع les domaines كامل. ان شاء الله هذه يكون coup de pouce باش البلاد تسقم، باش la jeunesse تاعنا تلقى روحها مليح. حنا ما باليش حنا ولاد الشعب ثاني نحسوا بالشعب، بالك les petits détails اللي الشعب ما يديرون بالك حنا commentaire صغير نقراوه avant ال match، derrière ال match. الحمد لله لازم نحافظوا على la jeunesse تاعنا surtout.